أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. كان الجو في مكة متوترا وكئيبا. كان المشركون يستهزئون بالمسلمين أشد الاستهزاء، وها هي قد جاءتهم فرصة أخرى للطعن في نبوة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ففي تلك الأيام بلغ الخبر أن جيش كسرى عظيم الفرس قد حقق انتصارا ساحقا على جيش هرقل إمبراطور الروم في معركة حاسمة بالقرب من أنطاكية سنة 615 ميلادية. سقطت القدس في أيدي الفرس واحتلوا بلاد الشام ومصر ووصلوا إلى مشارف القسطنطينية نفسها. كان الفرس عبدة نار ومشركين، بينما كان الروم أهل كتاب يعني نصارى. ابتهج كفار قريش ابتهاجا شديدا بهزيمة الروم، وقالوا للمسلمين بسخرية: أنتم أهل كتاب والروم أهل كتاب ونحن أميون، وقد انتصر إخواننا الفرس المشركون على إخوانكم الروم أهل الكتاب، وإذا قاتلناكم لننتصرن عليكم كما انتصر الفرس على الروم. كان المسلمون في حزن شديد. هم يؤمنون بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم، ولكن هزيمة الروم وهم أقرب إليهم عقيدة من عبدة النار أحزنتهم وشعرتهم بالضعف. وفي خضم هذا الجو المشحون بالحزن والتحدي نزلت آيات من الله تعالى في سورة الروم التي قبل ذلك تلوتها عليكم، تحمل نبأ يخالف كل التوقعات وتقلب موازين القوى في العالم. لم يكن هذا مجرد تعزية للمؤمنين، بل كان تحديا إلهيا صريحا ونبوءة غيبية بحدث مستقبلي لا يمكن لأحد أن يجزم به. وقف النبي صلى الله عليه وسلم ليعلنها مدويا: غلبت الروم ولكنهم سيغلبون هم أنفسهم في بضع سنين. بضع ما بين 3 إلى 9 سنين. ألا إن نصر الله آت ويفرح المؤمنون بنصر الله. صاح أبو بكر الصديق رضي الله عنه من فرط فرحه بالخبر، وذهب إلى المشركين بخبرهم بهذه البشارة فاستهزأوا به. وقال زعيمهم أبي بن خلف: أتزعم أن الروم ستغلب الفرس في بضع سنين؟
هيا راهني على ذلك. راهن أبي بن خلف على 10 من الإبل أن ينتصر الفرس خلال 3 سنوات. وذهب أبو بكر رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إن البضع ليس 3، زد في الأجل وزد في الرهان. فعاد أبو بكر ورفع الرهان إلى 100 ناقة، وأجل 9 سنين. وانتظر الجميع، المسلمون بفارغ الصبر والكفار بسخرية وترقب. مرت 3 سنوات ولم ينتصر الروم. ازداد سخرية المشركين وازداد قلق بعض المسلمين، ولكن إيمانهم بالوحي كان أقوى من كل شيء. واستمر الانتظار، وبدأت الأحداث تتغير ببطء. جمع هرقل قواه وأعد جيشا عظيما، وبدأ في شن هجمات مضادة على الفرس الذين كانوا يعانون من المشاكل الداخلية. وفي العام 6 للهجرة الموافق 622 ميلادية، وهو نفس عام هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، وقعت معركة نينوى الحاسمة وانقلبت الموازين. انتصر الروم انتصارا ساحقا على الفرس، وبدأوا في استعادة أمصارهم وأراضيهم واحدة تلو الأخرى، وتحقق وعد الله الحق. ذلك اليوم فرح المؤمنون فرحا عظيما بنصر الله، وتحقق نبوءة نبيهم. ذهب أبو بكر رضي الله عنه إلى أبي بن خلف قبل أن يموت في غزوة أحد، هذا قبل غزوة أحد، فأمره النبي صلى الله عليه، فأخذ منه 100 ناقة، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يتصدق بها كلها، ففعل. لنرى أوجه الإعجاز في هذه القصة. أولا، الإعجاز الغيبي. أخبر القرآن عن حدث مستقبلي لا يستطيع أحد التنبؤ به في ذلك الوقت، وهو انتصار أمة منهزمة على أمة منتصرة في غضون سنوات قليلة، وتحقق ذلك بدقة. الإعجاز العلمي. ذكر القرآن أن الهزيمة وقعت في أدنى الأرض، وكلمة أدنى في اللغة تعني الأقرب أيضا. وكشفت الدراسات الجغرافية الحديثة أن أدنى نقطة عن سطح البحر في العالم هي منطقة بحر الغور قرب البحر الميت، حيث وقعت المعركة الأولى، مما يؤكد دقة الوصف القرآني الذي لم يكن معروفا لأحد آنذاك. الإعجاز التاريخي. ربطت النبوءة بين حدثين عظيمين: انتصار الروم كأهل كتاب على المشركين، وفرح المؤمنين، وكان انتصار المسلمين في غزوة بدر انتصار أهل الإيمان على الشرك، في نفس الوقت تقريبا الذي بدأت فيه هزائم الفرس، فتحقق الوعد بنصر المؤمنين أيضا. لقد كانت هذه المعجزة برهانا ساطعا للمؤمنين على صدق نبوة محمد صلى الله عليه وسلم، وتحديا أبديا للعالم أجمع على أن هذا القرآن هو كلام الله، أن هذا القرآن هو كلام الله العليم بما كان وما سيكون.